السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في لاشين مستر تك. اول مره كتشوفوا وجهي نايس تيتيز ديروا لي ابوني الا كنت تيتيز، الا كنت اغلي ديروا لي تايا ابوني بالرجوله. المهم اليوم الفيديو غيكون على كيفاش نصايبوا البيسي ديالنا. كما سمعتوني راه ما غلطش، كيفاش نصايبوا البيسي ديالنا راسنا. خاصنا غير نشريو البياس لي كومبوزون وغنصايبوه ان شاء الله. اليوم غنشرح لكم لي كومبوزون، غندويو على البياس اللي خاصنا باش نصايبوا البيسي، وغنشرح لكم كل حاجه شنو السميه ديالها وشنو الموديل اللي غيخصكم وكيفاش لي كومبوزون غيتختاروا على حساب نتا اش بغيتي، واش انتل واش اي ام دي. وان شاء الله الفيديو الجاي غنصايبوا بيسي، داك البيسي اللي غنختاروه غنصايبوه بالفيديو، غنوريكم كيفاش كتركب كل بياسه في البلاصه ديالها. في الاخر غنصايبوا البيسي ديالنا. كنت باغي نصايبوا في هذا الفيديو هذا، ولكن باقي ما جاونيش شي بياس، باقي ما جاتنيش الرام وستوكاج. داكشي علاش غنأجلوه للسيمانه الجايه ولا السيمانه اللي من وراها، ما عرفتش بالضبط امتى غيجيو. المهم هذا الفيديو غيكون الشرح ديال لي كومبوزون. الفيديو الجاي ان شاء الله غيكون التصواب ديال البيسي. بقاو معنا مورا الانترو. المهم غنبداو باول حاجه واللي هي الدماغ ديال البيسي ديالنا. اي بيسي عندنا واي بيسي اون جينيرال خدام عنده الدماغ ديالو. الدماغ ما غنقولوش ليه الدماغ ديالو، انما غنقول ليه السي بي يو ولا بروسيسور بالفرنسي. بروسيسور هو الدماغ ديال اي بيسي، هو اللي كيخدم لي بروسيس يعني لي طاش اللي مطلوبين من البيسي انه يديرهم. بحال دابا انت بغيتي تخدم شي جيم، البروسيسور هو اللي مسؤول على ديك الجيم انها تخدم. واش فهمتيني؟ دونك البروسيسور بحال حنا كتقول شي الدري كتقول ليه 1 زائد 1 شي شحال، كيبدا يحسب كيقول لك جوج. البيسي تا هو عنده نفس الفونكسيون، كتعطيه واحد لاطاش هو كيديرها لك. دونك هذا هو البروسيسور. البروسيسور فيه جوج انواع وفيه جوج ديال لي مانيفاكتشر ديال الشركات اللي كيصايبوه. كاينين جوج انواع، كاين سي بي يو وكاين اي بي يو. بالنسبه للسي بي يو هو البروسيسور العادي، هو اللي كيدير لك لي طاش يحبس سالينا. كاين الاي بي هو اللي كيدير لك البروسيسين ديال لي طاش، بليس انه في كارت جرافيك انتغري، يعني كي بروسيسي لي طاش ديالك لي بروسيسيس ديالك، وكي بروسيسي حتى الجرافيزم اللي عندك في البيسي. الا شريتي اي بي يو ما تلقاش مشكل مع الجرافيك لان عندك ديجا جرافيك. الا شريتي سي بي يو راه خاصك جرافيك، خاصك كارت جرافيك انتغري ولا ديديكيتد على حسب انت شنو بغيتي. بالنسبه لجوج الشركات اللي كاينين، كاينه انتل و اي ام دي معروفين. كاين الكور انتل كور اي 5 ولا كور اي 7 ولا كور اي 9، وكاين الاي ام دي رايزن 3 رايزن 5 رايزن 7 وفيه هما لي جينيراسيون. المهم نتوما على حسب الاختيار ديالكم. اللي بغى انتل راه خصو يحترم الشروط ديال انتل، اللي بغى الاي ام دي خاصو يحترم الشروط. علاش بديتي لكم السي بي يو؟ لان السي بي هو اللي غيحدد لك المسار ديال البيسي ديالك، لان الكارت مير والاليمونطاسيون والكيس والرام كيعتمدوا كلهم على السي بي يو. فهمتي؟ كاين شي حوايج اللي ماشي بالضروره كيعتمدوا على السي بي يو، ولكن المادر بورد اللي كارت مير والكيس كيعتمدوا بالضروره على السي بي يو اللي غتاخذ. دونك السي بي يو بالنسبه لي انا غنختار اي ام دي رايزن 5 4650 جي. انا بغيتو اي بي يو ماشي سي بي يو، لان اي بي يو ما غنحتاجش كارت جرافيك، اخويا فقير ودراهم يومي معدوده. المهم دابا غندخل للبيسي نوريكم كيفاش ندير السي بي يو. سي بي يو سالي هذاك هو السي بي يو، هذا ديال انتل ما فيه نقاط، ما فيش كنكبر لكم التصويره شي كما كتشوفوا باللي فيه نقاطي، ما فيش سنان كاينين عند اي ام. دابا الاي ام دي عنده سنان والانتل ما عنده سنان. هذا اللي كتشوفوا هنايا ما عنده سنان. اللي عنده سنان انا نوري لكم سي بي يو اي ام دي. كما كتشوفوا فينا هي وين شي تصويره فيها بحال دابا هذا قديم شويه، بحال دابا هذا سي بي يو اي ام دي فيه سنان شي. دونك الا كنتي غتختار سي بي يو انتل خصك تمشي مع الطريقه ديال انتل بحال شي طريق. كنتي غتختار السي بي يو ديال اي ام دي غتمشي مع الطريق ديال الاي ام دي. دونك شرحت لكم دابا السي بي يو. دابا غندوزو المذر بورد اللي هي لا كارت مير. كما كتعرفوا لا كارت مير
خاصها تمشي هي اللي كتجمع لي كومبوزون كاملين ديال البيسي. يعني عندك الرام، عندك السي بي يو، عندك ستوكاج، عندك كاع لي لاليمونطاسيون، كاع هادشي كيتجمع في واحد الحاجه كنسميو حنا لا كارت مير. هي الام ديال كلشي، يعني هي اللي كتحكم بافري كومبوزون عندك في البيسي. يعني عندك السي بي يو هي كتحكم به وكتجمع لك هذوك لي كومبوزون كاملين كتخدم لهم في حاجه واحده. يعني كيولي بيسي. شكون اللي كيجمع لك البيسي؟ هو ديك المذر بورد كتجمع داك السي بي والرام والاس اس دي، كلشي كتجمعوا لك وكتخدموا لك. دونك المذر بورد هي مهمه. كاع لي كومبوزون اللي غنقول لكم مهمين في البيسي، الا ما كانوش راه ما غيخدمش ولا غيخدم فيه مشاكل. دونك المذر بورد عاوتاني هي غتختار على حساب السي بي يو. اختاريتي الانتل بغيتي تبدل السوكيت. شنو هو السوكيت؟ السوكيت هو التشيبسيت. السوكيت هو البلاصه اللي كيركب فيها السي بي يو. راه ماشي بحال انت عاد كيمشي شي واحد يشري سي بي يو انتل ويركبوه في سوكيت اي ام دي، ولا يشري سي بي يو اي ام دي ويركبوه في سوكيت انت يقول لك بحال لا، خطا، ماشي بحال. الا كنتي غتشري سي بي يو اي ام دي غتشري ماذر بورد اي ام دي، السوكيت ديالها سميتو اي ام 4. الا كنتي غتشري سي بي يو انتل غتشري معاه ماذر بورد اللي هي كارت مير ال جي ا شي حاجه، ال جي ا 15 11 ولا 15 شي 20 ولا شي حاجه بحال هكا. المهم وكل ماذر بورد كتخدم بحال دابا الانتل كتسيبورتي دو جينيراسيون ديال الماذر بورد، ماشي بحال الاي ام دي. الاي ام دي كيسيب بحال دابا الاي ام دي الا خدتي ماذر بورد ب 550، المهم غندوز لها من بعد، ب 550 كتسيبورتي من البروميير من الدوزيام جينيراسيون حتى تسيبورتي الدوزيام والتروازيام والكاتريام والسانكيام وحتى البروميير. غير البروميير ما كتسيبورتاش مزيان، ماشي بحال الانتل كتخرج لك ماذر بورد اللي هي تشيبسيت كتسيبورتي لك دو جينيراسيون حبس. يعني الا خرجت لك تشيبسيت في 2018 غتسيبورتي مع الويتيام والنافيام جينيراسيون. كوم اكزومبل صافي حبس، بغيتي الديزيام والاونزيام خاصك دوز عاوتاني تشيبسيت جديد. دونك الماذر بورد كما كتعرفوا، والماذر بورد هي فيها موديلات وفيها على حسب جيبك، على حسب الفلوس اللي عندك. كاين الا، كاين البي، كاين الزد والاكس. الزد والاكس هما الغاليين بالنسبه لاي ام دي. انا ما عرفتش الانتي، المهم الانتي فيها الاش وهي فيها البي، ما عرفتش. المهم الاش والبي كاينين في انتي، ولكن الاش هي البادجيت يعني هي الرخيصه ديال المذر بورد ديال الكارت مير. البي عندهم هي الميديوم. بالنسبه للاي ام دي هي نفس البلان. الاي ام دي عندها الا هي الرخيصه هي البادجيت، وعندك البي هي الميديوم يعني موين، وعندك الزد والاكس هما الغاليين هما الاتاك. بالنسبه للمذر بورد فيها ثلاثه الانواع، غنوريكم هنايا ام اس اي مذر بورد اللي خدت هنايا، غنوريكم ب 550. استنى كتبت 550. كما كتشوفوا هاد ب 550 هي التشيبسيت ديال الاي ام دي الجداد ب 550. ونخت ماذر بورد ام اس اي ب 550 ام ابرو ماشي الماكس. اش كتعني هاد ب 550؟ ب 550 هي التشيبسيت اللي صايبت لاي ام دي لها لي بروسيسور باش انا تسيبورتيهم في الماذر بورد جديده. يعني اي ماذر بورد فيها 550 ب 550 راه مزيان، ما تاخذوش ما كنصحكمش بها. اللي شي واحد بغى يدير شي بيسي رخيص بزاف والزاد والاكس راه شويه زايدين نغزه في الثمن، كتلقى 1500 درهم 2000 درهم. اللي بغى بيسي موين في الكاليتي موين في البيرفورمانس مزيان وحتى البري ديالو رخيص ياخذ البي ب 550. انا كنصح بها لان ديجا خدتها ب 550. انا نوريكم اللي خدت انا كي دايره ب 550 ابرو. هي ديجا نرشيرشي عليها، هي هذه خدت هذه كما كتشوف فيها دورام في البلاصه ديالها، فيها بلاصه ديال الكارت غرافيك، فيها الاس اس دي ان في ام او، فيها الساطا جوج بلايص ديال الساطا، وفيها كونفيغوراسيون مزيان، والفي ام ديالو عادي ماشي شي حاجه كبيره وماشي شي حاجه صغيره عادي. دونك اللي بغى يختار ماذر بورد ميديوم ويختار على حسب السي بي يو اللي عنده. ندوزو لحاجه اخرى، ندوزو للكيس. الكيس غتختار الكيس على حساب شنو اختاريتي في المذر بورد. المذر بورات الحجم ديالهم فيهم ثلاثه انواع ديال الحجم، كاين الام ا تي اكس وكاين الا تي اكس وكاين الميكرو ا تي اكس. المهم انا نوريكم هنايا في البيسي باش تشوفوا. لا تي اكس هما الكبار
نكتبوا مادر بورد. المهم منديوش عليا انا راه عندي مع لونغلي. مادر بورد هي كارت مير اون فرونسي. نمشيو ندخلو حنا نشوف مادر بورد. هاد الناس نارسين فرحانين، انا باغي نصور فيديو ما فرحانين. المهم ما علينا نساو. هادي مادر بورد ا تي اكس. اش كتعني ا تي اكس؟ يعني الوزن ديالها الكبير، يعني الحجم ديالها الكبير. اي مادر بورد مكتوب على ا تي اكس يعني الكبيره في لي مادر بورد. كاينه الميكرو ا تي اكس كتسمى ام ا تي اكس كيختصر. الام ا تي اكس كما كتشوفوا موين، كتبان لكم في الوزن، ماشي في الوزن يعني في الحجم موين، ما كبيره ما صغيره، موين. وكاينه الميني ا تي اكس. الميني ا تي اكس انتم كما تشوفوا شحال صغيره بزاف. على حساب انت والبيسي ديالك. بغيتي بيسي ا تي اكس كبير خاصك تشري كيس كبيره اللي غتفيتي فيها. بغيتي ميكرو ا تي اكس غتشري كيس ميكرو ا تي اكس. بغيتي تشري ميني ا تي اكس مادر بورد غتشري معاه ميني ا تي اكس كيس. على حساب انت شنو بغيتي بيسي كبير غتاخذ مادر بورد كبيره وكيس كبير. بغيتي بيسي صغيره غتاخذ ميني ا تي اكس كيس وميني ا تي اكس مادر. دونك دزنا المادر بورد. دابا اش بقى؟ بقات الرام. ندوزو الرام ما عندهاش شي سبيكس كبيره، انما جوج حوايج اللي خصك يكونوا اهم. ولا ماركه تاخذ كورسير، ماشي بالضروره تاخذ شي حاجه جيمر وار جي بي وداك التخربيق. تاخذ شي حاجه اللي كاليتي، تاخذ اي داتا ولا تاخذ شي سامسونج ولا شي حاجه مزيانه. اللي خصك تشوفهم هما جوج الحوايج، يكونوا على حساب شنو كيسيبورتي السي بي يو ديالك، ويكونوا شحال كيسيبورتي السي بي يو ديالك في الفريكونس. كاين اللي غيتجاهل هاد المعلومات ولكن معلومات مهمه. دونك غنوريكم. بحال دابا انا ندير لكم اكزومبل ديالي باش تفهموا اكثر. دابا انا غناخذ اوكي داخل جوجل، في جوجل ما علينا. اي ام دي رايزن هو هذا 5 برو. هذا هو اللي خدتوه في اي بي يو في كارت جرافيك. دونك غندخلوا ليه غنوريكم المعلومات اللي خصكم تشوفوا في اي سي بي يو بغيتو تختاروا. دخلوا للسيت الاوريجينال اللي هو الاي ام دي كما كتشوفوا. اول حاجه كيبان لكم هنا ديسكتوب 6 كورز، يعني 6 النواه، 12 تريد يعني الدوبل ديال سميتو. كيوصل حتى 4 جيجا فاصله جوج في البوست ديالو، والفريكونس العاديه 3.7، والكونسوماسيون ديالو 65 واط. 65 واط في الكونسوماسيون على حساب لاليمونطاسيون ديالك شحال غتاخذ فيها، على حساب شحال السي بي يو غيكونسومي. ندوي دابا على الرام. هنا عندك دي دي ار 4 كما كتشوف. هاي دي دي ار 4. دي دي ار 4 كتعني شنو الرام، النوع ديالو، التيب ديالو، واش دي دي ار 3 واش دي دي ار 4 واش دي دي ار 2. السي بي يو خاصك تختار الرام اللي مسيبورتي. دابا هذا باغي دي دي ار 4 دونك خاصك رام دي دي ار 4 وهذاك الشيء اللي خدت انا. وخاصك تشوف حتى الفريكونس شحال كيسيبورتي. قال لك اب تو 3200 ميجا هرتز، يعني خاصك رام اللي دي دي ار 4 وتكون 3200 ميجا هرتز كتسيبورتي حتى 3000، يعني ماكسيموم 3200. تقدر تشري اكثر الا كنتي باغي دير ابجريد من بعد، يعني دير ميزاجور ديال السي بي يو، تبدل السي بي يو دير محسن، تقدر دير 3600. ولكن ما ديرش قل، لان درتي قل ما تستافدش من البيرفورمانس ديال السي بي يو ماكسيموم، حتى الرام ما تستافدش منها سريعه. حتى هاد الفريكونس هو كيلعب دور في السرعه، ماشي غير الجيجا هما اللي كيلعبوا دور، حتى الفريكونس اللي كتلعب دور كبير في لارام باش تخدم مزيان. كل ما كانت الفريكونس ديال الرام مزيانه كل ما البيسي ديالك يكون خدام خفيف بارابور السي بي يو وشي الاخر. دونك ما عندكم تنساو الفريكونس والدي دي ار ديال الرام على حساب السي بي يو. دونك ستوكاج ندوزو ستوكاج. دابا ستوكاج فيه 3 انواع، ما كيما كنحسب فيهم دابا الشي الايد ديالك زوينه. كاين الاش دي دي هو اللي ثقيل فيهم كاملين. كاين اس اس دي فيه جوج انواع، فيه الساتا وفيه الان في ام. نوريهم لكم في ليكرون باش تعرفوا نتوما علاش كتسميتو اس اس دي ان في ام. هذا هو الاس اس دي ان في ام كما كتشوف. هذا هو اسرع ديسك دير كاين في البيسيات ديال الجيمنج والبيسيات العاديين، ماشي البيسيات ديال الخدمه ماشي ديال الشركات، انما البيسيات العاديين. هذا هو اسرع ديسك دير تقدر تاخذه هو الان في ام. كاين من وراه اس اس دي ساتا واللي تا هو فيه جوج انواع. فيه هذا فيه تشيب يعني كيركب ام 2 كتسمى هاد اللعيبه هادي ام
دوت 2 هاي كما كتشوفوا ام دوت 2. هاد ام دوت 2 هي كيركب انه كيركب في ماشي كيركب كابليات، كيركب في الكارت مير نيشان. وكاين هاد العادي هذا كيتسمى ساطا عادي كيركب بالكابليات ديالو. وكاين الاش دي دي. الاش دي دي معروف بهذا الكبير هذا اللي كنتو السخط كاين. وكاين الساطا حتى هو الصغير ديالو اش دي دي، ولكن ساطا هو هذا ولا هذا هادو اش دي دي ساطا عادي. دونك انت على حسب الاختيار ديالك، بغيتي السرعه تختار اس اس دي ولكن راه غالي شويه في الثمن، بغيتي السرعه شويه والثمن شويه رخيص اس اس دي ساطا، بغيتي التقوليه ولكن ستوكاج كبير ورخيص الثمن اش دي دي. اللي بغى الكونفيغوراسيون الواعره انا غنعطيكم كونفيغوراسيون واعره. تاخذ اس اس دي ان في ام اللي هو السريع فيه، تاخذ منه ستوكاج قليل يعني تاخذ 160 ولا 120 ولا 256 ماكسيموم اللي غدير فيه غير الويندوز لي زابليكاسيون. وفي والجيمز وداك الشيء اللي بغيتي تستوكي اللي هما لي دوني ديالك كتحطو في اش دي دي، يعني تشري 2 تيرابايت اش دي دي تحط فيه لي دوني، والاس اس دي ان في ام تخلي الويندوز ولي البروغرام اللي كيخدموا بالصح فهمتي. دونك بقات دابا بقات لاليمونطاسيون ولي فونتيلاتور الكولر فيهم الكولر ديال السي بي يو والكولر العادي. الفونتيلاتور كما كتعرفوا ولا لا ماشي فونتيلاتور انا دخلت اليمونطاسيون. فونتيلاتور هما لي كولر. اليمونطاسيون هي موزع ديال الضوء اللي عندك في البيسي. اي حاجه كتبغي الضوء خاصها اليمونطاسيون هي اللي دوز ليها الضوء. اليمونطاسيون هي غتشوف جوج حوايج، غتشوف لا مارك ثلاثه يا رب، غتشوف لا مارك وغتشوف السيرتيفيكاسيون ديالها وغتشوف شحال من واط فيها. بالنسبه لا مارك كاينه كورسير، كاينه كولر ماستر، كاينين بزاف ديال لي مارك اللي مشهورين بالاليمونطاسيون. ديما خذوا لي مارك اللي مشهورين لانه عندهم لا كاليتي في لي برودوي. عرفتي تاخذ شي ماركه بحال ايروكول ولا دوك لي مارك اللي ما معروفينش راه غيضربوا عندك عام ولا عام وزياده وغيغسل شويه. خذ لا مارك مزيانه، خذ لي فيها سيرتيفيكاسيون مزيانه، وخذ الواط طالع. السيرتيفيكاسيون مزيانه نوريكم هي 80 بلس، ديما غتلقاها 80 بلس هي هادو هما اللي 80 بلس اللي كاينه 80 بلس، كاينه برونز، كاينه السيلفر، كاينه الجولد، كاينه بلاتينوم، وكاينه تيتانيوم. المهم علينا كل ما زدتي في لاكاليتي كل ما زدتي في هاد السيرتيفيكاسيون طلعتي من البرونز للسيلفر ولا السيلفر الجولد ولا من هذه لهذه كل ما كيتزاد الثمن، لان السيرتيفيكاسيون ديال كل حاجه كتعني لا كاليتي زايده والضوء راه غيخدم عندك مزيان ما يطلع عندك لا كوت سيركوي لا والو. او ميم طون راه كيعطيوك مع واحد لا غارونتي ديال 10 ولا مع 5 على حساب كل شركه. هذه ثاني حاجه. ثالث حاجه هو اللي هو الواط، شحال كتسيبورتي لاليمونطاسيون. كاين 450 كاين 500 كاين 550 كاين 650 كاين 850 كاين 1000 كاين 1100 على حسب انت شحال غتكونسوم. بالنسبه للبيسي جيمر عادي اللي غتكون فيه كارت جرافيك وغتكون فيه سي بي يو عادي، غيكون فيه رايزن 5 ولا رايزن 7 ما كونسوميش بزاف وغيكون داكشي سامبل، انصحكم 500 راه ماكسيموم. 550 500 راه بزاف، راه فايته القياس. الا كنتي غدير رايزن 9 المهم ما كنصحش هاد الكونفيغوراسيون الجيمنج، ولكن المهم كنتي غدير رايزن 9 5900 ولا كور اي 9 10 ولا 11 جينيراسيون وغدير معاه 16 جيجا فرام وغدير كارت جرافيك 3090 تي اي ولا شي لعيبه بحال هكايا، خاصك اليمونطاسيون اللي فيها بزاف ديال الواط، لانه الا درتي اليمونطاسيون ناقصه راه ما غاتخدمش هداكشي، ما يشعلش بيسي ماشي محروق انما ما قدرش يوصل للنيفو. بحال انت باغي عاطي لواحد قلتي لي بني لي دار ما غيبنيهاش، يقول لك خويا انا راه خصني اللي يعاونني اللي يشد معايا يدير معايا بزاف ديال الحوايج. داكشي علاش كنصحكم واخا شي تاخذوا 650 اللي غتبقى شايطه عليكم في البيسي، ما عرفتي من بعد دير واحد الابجريد تبدل تزيد شي لعيبه جديده، دير سي بي يو جديد ولا دير رام جديده ولا دير كارت جرافيك جديده، غتبقى لا ريمونطاسيون خدامه عندك وغيبقى الوقت زين. دونك بقات اخر حاجه واللي هي اهم حاجه واللي هي الكولرز اللي هما الفونتيلاتور، البرد الفرفارات. المهم الفرفارات في البيسي مهمين وضروريين وإيسونسيال في اي بيسي، لانه البيسي اون جينيرال وكاع لي كومبوزون اللي فيه
ملي كيبداو خدامين الالكترونيك اون جينيرال ملي كتبدا خدامه كتبدا تسخن، والالكترونيك العدو ديالها هو السخونيه. علاش؟ لان السخونيه كتعني التفرقع، الا وصلت واحد درجه الحراره بزاف راه غتفرقع. دونك داك الشيء علاش دابا مدايرين في التكنولوجيا انه بحال دابا السي بي يو مداير لي واحد الدرجه ديال الحراره ماكسيموم، انه الا ما يوصلش ل 100 اين فوا كي يوصل ل 100 ولا 95 بحال هكاك، يوصل ل 95 كيبدا يطروطلي. المهم كركزوا على هذا المصطلح التروطل. شنو هو التروطل؟ هو انه شي حاجه كما كانت ملي كتبدا تسخن في درجه الحراره كتبدا تنقص من البيرفورمانس ديالها باش الحراره تهبط معها. كل ما هبطت البيرفورمانس كل ما كتهبط درجه الحراره، وهادشي اللي كنشوفو في السي بي يو ديال سامسونج ديال التليفونات ديالها ولا في بيسي اون جينيرال ما فيش كولي مزيان اكسيتيرا. دونك الكولينغ بالنسبه للسي بي يو الا كنتي غتاخذ سي بي يو عادي اللي ما اوفر كلوكاش، ما غيكونش اكس، ماشي شي حاجه اللي طالعه، لا ما تشري لي كولر غتمحن راسك وغتزيد على راسك الفلوس. خدم بالكولر العاديه ديال البيسي راه غتكولي لك، غتبرد لك البيسي ماكسيموم. الا كنتي غتشري سي بي يو اوفر كلوك يعني غتشري الاكس بحال دابا رايزن ام دي رايزن 3700 اكس ولا 5000 وشي حاجه اكس، ولا غتاخذ رايزن 9 خود كولر اللي كبيره، خود نوكتوا ولا خود شي حاجه اللي فيها جوج فرفارات بحال هكا، وخذها بازي على سميتو على الكيس ديالك، على البواتي ديالك باش تجي في التفيته. حاجه تقدر تاخذ كولر كبيره وتاخذ اليمونطاسيون صغيره، تاخذ كيس صغيره وما تسدش لك. حاول انك تاخذ كولر اللي غتخشى لك في اللي غتخشى لك في الكيس وتسد عليه وما كاينش مشكل. الا كنتي غتاخذ بيسي عادي تاخذ كونفيغوراسيون عادي يعني رايزن 5 ولا رايزن 7 3000 ولا 4000 وما غاش اوفر كلوكيش. شنو هي اوفر كلوك عاوتاني؟ المهم ركز معايا. اوفر كلوك هي انك دابا البيسي كيجيو مع دي فريكونس عاديين ديال الخدمه، كلوك سبيد كتسمى 3 جيجا 2 جيجا خدام. انت كتفوت هذاك الشيء اللي عاطيه الشركه، بحال دابا هو عاطيه كيسيبورتي 3 جيجا ماكسيموم، انت كتقول لي لا خدم 3.4 جيجا. هذه كاينه في لاين دي بزاف، ما كايناش في الانتين الله بدا كيسيبورطيو فيها وعلى حساب كل سي بي يو. في لاين دي تقدر اوفر كلوكي تقريبا اي سي بي يو ماشي اي بي يوز، اي سي بي يو تقدر اوفر كلوكي، ولكن السخونيه غتزاد والبيرفورمانس يقدر ينقص لك على حساب الا كنتي ما مكوليش مزيان. السي بي يو خدام بجاد وخدام سخون والفرفاره ما خداماش معاه مزيان، دونك راه غتنقص البيرفورمانس. هذاك الشيء علاش كنصحكم اللي غي اوفر كلوكي ولا اللي غياخذ سي بي يو صحيح كور اي 9 ياخذ مضرب صحيحه وياخذ سي بي يو صحيح وياخذ كولر صحيحه. بقاو الكولرز العاديين هما الفرفارات هذوك اللي كيركبوا خاصهم يداروا في واحد الكونفيغوراسيون ديال ان البرد يدخل للبيسي جوج فرفارات. بحال دابا عندك الكيس ديالي البواتيه هذه عندك جوج فرفارات يكونوا هنا وعندك جوج فرفارات. المهم علاش كنشرح لكم انا بيدي غنشرح لكم سميتو نقلبوا هنا كولينغ بيسي نشوفوا نوريكم كيفاش. هادو كيتسموا ايو كولرز كيركبوا في السي بي يو، فهمتي؟ كما كتشوفوا هاد التصويره هذه هانتوما شوفوا هنا كاين هنا 3 الفرفارات وكاين هنا فرفاره وكاين هنا الفوق كاينين جوج. هذا كيتسمى ان البرد كيدخل من اليمين هنايا كما كتشوفوا من هنايا وكيخرج من هنايا ومن هنايا. حنا باش غنسرعوا البيسي ديالنا باش غنسرعوا الكونفيغوراسيون غنديروا جوج فرفارات في اليمين. البيسي ديالي انا كندوي على الكونفيغوراسيون ديالنا غندير جوج فرفارات في اليمين اللي كيدخلوا وغندير جوج فرفارات اللي كيخرجوا. غندير فرفاره وحده حيت ما عنديش من هاد الجهه كتخرج، وغندير الفرفارات الفوقانيين حتى هما كيخرجوا، بحيث ان البرد اللي يدخل البرد كيدخل كيسخن خاصو يخرج باش يبقى البيسي ديما بارد. حيت كاين اللي كيسحب لي الفرفاره هي اللي كتبرد هذاك الكومبوزون. لا خطا، ماشي البربره الفرفاره اللي كتبرد. الفرفاره كتدخل البرد وكتخرج البرد السخون، كتدخل البرد البارد وكتخرج داك البرد السخون باش باش درجه الحراره ديال البيسي تبقى معتدله ما تسخنش. حيت اين فوا غيسخن غيبدا لي كومبوزون يتروطلي وغيبدا البيسي ديالك يتقاد. داكشي علاش كننصحكم بهاد الكونفيغوراسيون انك تدخل بجوج
وتخرج من الفوق ولا من هاد الجهه على حسب الكيس اللي غتاخذ. بالنسبه لنا الكونفيغوراسيون اللي عندي، الكيس اللي عندي من الفيديو الجاي ان شاء الله غنوريكم كيفاش غتدخل من هاد الجهه وتخرج من هاد الجهه وتخرج حتى من الفوق. مهم كنتمنى شحفتش بالهضره، كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وكونوا استفدتوا بزاف ديال لي زانفورماسيون من الفيديو. علاش درت هاد الفيديو اون جينيرال؟ باش نشرح لكم، حيت كاينين بزاف ديال النصابع اللي كينصبوا على بنادم كيبيع لك بيسي اللي ما فيه كونفيغوراسيون طايحه ويقول لك راه سريع وطياره، وحيت بزاف ديال الناس باقيين ما عارفينش بزاف ديال لي زانفورماسيون على الدومين، كيمشيو يشريو داكشي. وشحال من واحد في سيتياسيون انا شفتهم بعيني طاحوا في هذا السكام. شدا سكام؟ هاد المولين، هاد الناس اللي كيبيعوا بيسيات كيبيعوا التليفونات راه عندهم هذا مارش كيتاجروا فيه، حيت بنادم ما خدامش، بنادم ما عارفش كيمشي يشري بيسي، باغي يشري بيسي لولدو ما عارفش كيشري اي بيسي والاخر رابح ودايز نقيد. داكشي علاش نحاولوا من هاد الفيديو نستافدوا منه ماكسيموم بوسيبل. كاع على الاقل الا كان ان جون باغي يشري بيسي يمشي يصايبو احسن. عندك الوقت، عندك تايم، عندك فلوس، سير بيسي ديالك صايبو احسن. على الاقل بعدا غتصايب بيسي اللي منا غتعرف شنو فيه، ومنا انك تقدر تابغريدي وحتى شي واحد ما يغشك في البياس ديالك، غتشري راسك والثمن ديالك الفلوس ديالك راه في جيبك. كنتمنى يكون الفيديو عجبكم، ديروا لايك، ديروا ديسلايك، تابوناو عندي في لاشين. بزاف ديال الناس اللي كيشوفوا عندي لي فيديو ما كيتابوناوش عندي في لاشين، تابوناو عندي في لاشين وبارطاجيو مع صحابكم هاد الفيديو اللي بغاني يصايبوا بيسي براسهم ولا بغا يصايب جيمين بيسي اون جينيرال. وكنتمنى الفيديو كنتمنى النهار يكون داز مزيان ولا غيدوز مزيان. ا توتالور الفيديو الجاي ان شاء الله.